هاد لو فويون هذا ديال الفلتر بارتيكول ما كاينش في الطوموبيلات كلهم. إلا كانت une voiture équipée de filtre à particules ديزل وشعل يعني لو فلتر بارتيكول خصو ولا بدا une régénération يعني خصو تجديد. التجديد يعني يمكن الانسان يبوسي الموتور ديالو ما بين 3000 و 3500 تور بار مينوت على مده ديال واحد تقريبا 10 15 20 حتى ل 30 كيلومتر. لو فيت دو مونتي ملي كنطلعوا لي تور مينوت كيطلع لا تمبيراتور دو موتور وكي بيرمي زعما كيسمح بتنظيف لو فلتر بارتيكول. دونك الا مشى تشعل هاد لو فويون في السيارات اللي عندهم لو فلتر بارتيكول الواحد ما خصوش يتردد في تنظيف هاد لو فلتر، يعني خصو ولا بدا يمشي واحد المده ديال واحد 30 كيلومتر ولا شي حاجه ان ريجيم موتور ديال 3 à 3000 à 3500 تور مينوت يبقى قابض فيها بحال هكاك لواحد المده. والا خصو ولا بدا يرجع الطوموبيل عند لو كاراجيست لواحد التجديد سكون ابيل اون ريجينيراسيون فورسي، يعني خصو ولا بدا الزاميه التجديد عند لو كاراجيست. هاد لو كلينيوتون مهم بزاف حتى هو لا تمبيراتور دو ليكيد دو ريفروديسمون، يعني كيساعد في تبريد اجزاء المحرك. يعني الليكيد دو ريفروديسمون الدور ديالو هو التبريد ديال الاجزاء ديال المحرك. الا كان هاد النيفو هابط بزاف الموتور ما غاديش يبرد بواحد الطريقه لائقه وكيسخن الموتور بزاف ويمكن تكون عنده عواقب وخيمه. يمكن كاع يكون عنده تمزق في الجوان كولاس. دونك لو رول ديال ليكيد دو ريفروديسمون مهم بزاف. لهذا كنصحوا بان الانسان يفيريفيه مره في الشهر ولا مره في الشهرين، يعني كتحل لا جوج ديال ليكيد دو ريفروديسمون وكتشوف واش النيفو هو هذاك ولا ماشي هو هذاك وكتزيد يا با دو بروبليم. الا شعل هاد لو كلينيوتون شعل بالزرق، واحد الملاحظه مهمه، الا كان شعل بالزرق يعني الليكيد ما وصلش للدرجه ديالو اوبتيمال، يعني الموتور مازال بارد. الا كان مازال بارد يعني ما خصش الانسان يدفع في لي رابور دو فيتيس، ما يمشيش يمكن له يمشي ولكن ما يعطيش واحد سميتو لا بويسونس الموتور حتى الموتور كياخذ الدرجه ديالو لا تمبيراتور دو كروازيير وداك البولا اوتوماتيكمون غادي تهبط. هاد لو فويون ديال لا شارج باتري الا شعلات هاد البولا وانت غادي في الطريق، يعني ان لا باتري ديالك ما كتشارجيش، يعني يا اما كاين مشكل في السيستيم دو شارج l'alternateur ou la régulateur de tension. يعني الى شعلات هاد البولا اول حاجه نديرو هي ان نقطعوا كاع المسائل اللي كتكونسومي الالكتريسيتي، يعني كاع لي كونسوماسيون الكتريك اللي يمكن لهم يكونوا زايدين، يعني لوطوراديو الشوفاج لا كليماتيزاسيون، نحيدوا كلشي ونمشيو عند لو كاراجيست لو بلو بروش باش نشوفوا مناش كاين المشكل. الا شعلات هاد البولا وما قديناش نديماريو، دونك يا اما نستعملوا ان تيستور دو باتري باش نشوفوا ان شارجور دو باتري باش نشارجيو لا باتري او موان بور ديماري، يا اما الا كان شي واحد حدانا ولا كنعرفوا شي واحد نشارجيو لا باتري فيا لي كابل باش داك الساعات عادي يمكننا نديو الطوموبيل عند ميكانيسيان اللي هو يتكلف بلا غوشارج ديال لا باتري، ولا نبدلوها لوسكو لا باتري نو سو شارج بلو، زعما فيها دوزات واحد المده طويله وخصها ولا بدا تبدل.